صراخ المجانين تبعثرت لميني لميت روحي بعثر انيتيو فليعد الفضل لكم برافو اصوات الملأ تتعالى انتم من صنعتم المتمرد تنسيتم انه كلامي فقط وليس كلامه تعالى ثم سأتعالى برق امطر يا جدران اخي في ضيوفنا المثرثرين بغناك سأمسح عرقي بسحبات وليفتح بشري فمه لأرميها هناك مصاصو دماء تريدون الصراحة عقولكم الملوثة تستحق التوقيف المتمرد لن يلعب اللعبة اللعبة ستلعب المتمرد أنا أضع القوانين من الأهداف للتوقيت القانون اثنان الموسيقى ستجعل البشر يختفون القانون ثلاثة المتمرد ليس فنا بل هو الاسم الثاني للفن ضاجع دفعة واحدة كل الفنون القانون أربعة الكاتب يصنع نفسه من الفتات القانون أحد عشر قدر الرب لن تصنعه أي فتاة أنا مقدر من القدير صغيري لا تثرثر ستبدو من الطراز القديم ابني سيسألونك يوما ما عن انفصام أخبرهم أنه لم يقدر لك أن توجد والسبب هو انفصالي أنا رعبها وأنينها يا بني لن تجرؤ على الوقوف أمامي دون أن تسقط استغليتها قدر الإمكان بصيلاتها المدمنة تهمس أن عليها أن تصمت كينونتك غير مثبتة وصراخ المجانين لن يحدث داخلك لن يحمله عقلك تسع شهور لن تنجب أنت محروم حرمت من الانفصام من الفتاة وحتى من الشعور قال صديقي تأمل السجارة أتحداك أن تقتلها قبل أن تقتلك تحدي السجارة جعلت يداي مشغولتان استدر لكي أركلك تخيل فقط أن الرب وحده من يستطيع إفراغي لا أنت ولا هي ولا العالم كله يكفي لملء فراغي جائع حد ابتلاع الكون ونفسي بعده عش يا عالم دوني يائسة حد ابتلاع العدم واللامكان بإحداثيته وبعده حد ابتلاع العين بالمعتق يابس يا راقصة منتصف الليل أرقص فوق جثثهم كانوا حمقى تجرأوا ليظنوا أنهم المسلسل قتلتهم في أول وآخر حلقة لم يمر وقت طويل لم يستغرق ثواني طويلة فتحت عقلي رأوه فجنوا البعض ابتسم قبل الموت أتذكرها تلك الوجوه كانت قليلة أخرجي انفصاماتي خمسة أنت وأوسطك للعالم أريهم الثغرة في عقولهم شيء غفلوا عنه ضعفهم دام أعواما اقتربي يا لعبة الخفة أخبريهم أنك قاتلتهم وأنا رب عملك اذرفي نيلك ثم تمايلي أمامهم واخطفي أنظارهم دعيني أتأمل ضعف غرائزهم وليس ذيلك هيكل عظمي أنت والمتمرد بندقية صيد زناد دوي انفجار طلقة بقعة دم تفضل يا غراب وجبة بشرية لحم نهي لا مكان للهرب همجية الاضطراب لن أؤذي عقل أي أحد ليس إن لم أصل في مرحلة ما للاضطرار وقد بدأ الجنون مشتتا مزقت القميص وركضت نحو الشرطة المشرمون الداخلي يفعلوا شيئا ما يا حمقى عمليا خطوة كهذه كانت غلطة اعتقلوني كلي مغفر لعين ظنوا أنني سكير أطلق سراحي ولم أتخلص من تلك الحرق إحدى منتصفات الليل دفنت شيئا وهرولت نحو لافتة كتب فيها من هنا ربي أوقفوني لأنني لم أحمل جواز سفر اعترفت أنني دفنت قلبي وجن جنوني يوم زفافي أنا سألتها يما من سيتزوج اليوم قال الجميع أنت وذاك لم يكن أنا اللعنة إلا أمي قالت لا أحد بني اذهب إلى النوم المجانين لا يعبثون بالكتب بل يكتبون بعبث مشاعري أشياء مادية الحانة أصبحت في السماء والسماء فوقها سماء رمادية الخاتم شفاف ثوب الزفاف أسود دعي الصغير ينام أمام حب المجانين لا لن يصمت وأخطأنا غفرانك يا رب كنت ولا أزال من الظالمين أرسل البشر الكثير من الملائكة للسماء وعمدا تركوا الشياطين فأصبحنا مخيفين يا رب غفرانك وعفو علي مللت صوت بكاء المجانين أكاد أسقي السماء أكاد أذرفها كلها دفعة ولن أفعل أمامكم أنا أقوى من ذاك الشعور الجميل وراقتني طريقة لفظهم لإسمي في غيابي يظهر الماعز التافه بصوت الكلاب لا أهتم حقا ما دمت سأبدع دوما في رسمي ليس ما بعد ما تعلمت العد عددت داخلي سبع ذئاب بين الصمت والسكون بين الهدوء والسكوت يتواجد عجوز عشريني قيل أنه فنان ومتمرد مسكون
أنا وصديقي نفرط في الجرع، أنا وصديقي لا نموت مرة واحدة، والمهوسة تريد أخذ قطعة من جسدي يوميا لتبني آخر مثلي، تجمعني في شخص آخر لن يملك نسلي ولا حتى حيوانا منويا لينجب ما لا يشبهني، حتى الرب يغار على خلقه. أحببتك يا رب، شكرا لأنني شخص مهمل لذقني، رماد أنا تلاني الشيب، مجرة كنت وفي كوني تلاشيت، حافة الجنة الحقيقة في بعد آخر، فضولي يدميني شبقا، أو تعتقدون أنني حقا بالمتبرد أتفاخر؟ ليس بعد، سأفعل، سيتعالى صوتي في مصح المجانين ليشفى، ثم في كنائسهم ومساجدنا ومعابدهم، ثم للجنة سينفى، في رأسها لتعود، فيعود العالم لمجره الليلة وليهدأ المجانين السلام ونوتة التمرد، وليحتفظ كل شيطان بذيلة. لن يغريني ما يغريهم صغيرتي، فليغر العالم على بعضه ولتكن غيرته ذرة من غيرتي. أخبروني أنني سأجن بعد رحيلهم، وحدث هذا فعلا. المشكلة أنهم لم ينتبهوا بأن الجنون هو أفضل شيء قد يحدث لك، خاصة ليلة. عدم وجود دخان لا يعني عدم وجود حريق، عدم إعلاني بأنني ظمآن لا يعني أنني مبلول الريق. حنجرتي أرقى من أن تعبرها كلمة تافهة كأحتاجكم، رغم ضخامة جسدك ومنحوتة جسدها هزلي سيجتاحكم. مقرف كيف سأتجاهل، مضحك إلى أين أتجه، منش نحس يما اشتري لي مشاعر قبل أن أنفجر. اعتراف ليلي، 5 حواس جسدية و40,000 روحية، الرب بجواري، من بجوارك أنت؟ صراخ المجانين.